ما وصلوش ليه الحوايج، ما وصلوش ليه بزاف الحويجات، ما وصلوش ليه. انا تواصلت معاهم وقلت لهم اش خاصكم، بغاو الدواء ديال المعدة، بغاو الدواء الراس، بغاو بيطادين، بغاو بومادات العينين، شنو عاوتاني بغاو، بزاف الحويجات خاصهم. قالوا لي السلعة عندنا. تواصلت مع البنت اللي تواصلت معايا في الانستغرام، قالت لي انت شوف اخويا رضا راه كل شيء عندنا، ولكن اللي ما عندناش وما وصلناش هو حويجات، هو المانط، عندنا كل شيء، الحوايج اللي ما واصلينهمش للبرد والشتاء. قلت لها صافي فالك طيب. ايوا المهم هادي دوزناها. ايوا اجيو ندوزو لوحدين اخرين. وكرش البصيحه والشماته والديوتي، واش انت ما تتحشمش؟ واش انت ما تترمش؟ واش انت جاي تشوف الناس اللي منكوبه بالزنزال واللي مدايره بالزنزال، ولا جاي تسيلفا بوشيتك وبزطامك ديال العيالات وحاطه وداير ليه هاه وداير هاه، والمنكوب والمغدور، وبغيت الزنزال يضربك في ديك العمكه ديالك، وبغيت الزنزال يضربك ما يعتقك، والديوتي والمجوسي واليهودي واللي ما فيكش ذره ديال الدم تدور فيك وانت طالع، والسلطات بغيت تتدخل في التصاور اللي طالع فوق من الريبان ديال الاموات، الناس باقا داخل ميته وانت طالع تتحفز عليهم، طالع بكرشك داير هاه والبوشيطه داير هاه، مرا واقفة تتسنى في ال service غادا تاخذ la carte nationale. واش ما تتحشمش؟ واش ما تترمش؟ دير بوشيطه هك هكا بحال صحابات هذوك الصحابات اللي تيديروا الفيالي، ما تتمركش، وجهك قاصح طالع فوق من الريبان وطالع وجالس وحاط خرزتك يا الكلب يا المحشر، ياك انت نجار اخويا، ودير الطوابل ودير الكراسة وديهم للناس، تدير جيب قندوره بحال اللي جاي تعزي ودايرها والقفه دايرة هاه، وما تتحشمش، ووجه بوبي والديوتي والمصنن والخانز والمبهدل، تتعفس على الاموات وارواح الناس خوتنا المغاربة في الجبال ميته، وانت داير بحال هكا ها تقولوا فيه الفضق، داير هك واقف، ويلي يا اختي حنا جينا لهنايا، ويلي يا اختي جينا لهنا، وبغيت اختي تضربك للريه وخانز الريحة وخانز الفلاق، وكو كنت عاهز بعدا sac ماركة originale بحال سيادك غنقول احو بردت، وهزو عكوبي شاري من عند من النظارات، ووجه الكلب ووجه البصيحة وخانز الفلاق، والعيش بعرق العيالات وعيش بعرق الوليات، وانت جاي داير مرا جاية تاخذ المعاونه حامله. شوفوا الوقفة فوق من ها الوقفة هوك هوك هوك، وسير الله يعطيك الدم. انا بغيتك النار الفارسية تشدك هنا، وانا بغيت لك النار الفارسية تشدك ما بين فلاقك، وانا بغيت لك الحكة والكوليرا، وانا بغيت لك السخانه البارده ما تحسش بها تتمشي للقبر، والخانز والمشؤوم والمنكوب وشيط الرجالة واللي كابر مع العيالات. واش ندوي ولا نسكت؟ واش واحد جايب جنابته منكوب وطالع فوق من الريبان والناس ميته تحت منه وعباد الله، وتيدير هاه هوك راه ربيع الكرش هوك جاي ها انتو ها وال pochette كلشي على ال pochette، كلشي على Louis Vuitton. ياك اختي بزاف عليك باش نقول لك ياك اخويا، ياك اختي جاية تشفاي وجاية هاجمه وطالعه فوق الحجر والناس ميته وريحتها عاطيه، وبغيت لك دقه بلا عتقه، وبغيت لك الشوا قد ما انت مشوه اللي دايزين عليك واللي دايز يدفل عليك. ياك اخويا انت تتصاوب الميادي وتتصاوب الطوابل وتتصاوب ال salle à manger، مالك ما مشيتيش درتي salle à manger وديتيها الناس يبركوا عليها كي سيادك، والمنكوب والمنعون وخانز الريحة وخانز الرجله وخانز المظهر، والله يعطيك الدل. علينا من الغوزو نجيو لهادوك اللي بقاو علينا، ما تصوروش، ما تشدوش الناس، ما ديروش الناس. واختي واخويا كل ما كناش حنا صحاب السوشيال ميديا. الشعب كاع ما كان غادي ينوض. حنا الشعب حفزناه، الله يخليه لينا الشعب اكمله. شافنا وشي تيقولها لشي، وشي تينوض عند شي، وشي تيعيط لشي، دخلوا تشوفوا فلانه، دخلوا تشوفوا فلان، دخلوا تشوفوا اش دار. وحفزنا المغاربة والشعب اللي ناض قدوة وناض يد في يد وناض، واللي ما عطى حليب عطى سكر، واللي ما عطى سكر عطى تيد، واللي ما عطى تيد عطى شامبوان، واللي ما عطى شامبوان عطى هادي وعطى هادي. والناس جرات والناس جرات. وسيروا ديوها في سوق راسكم. وبغينا حنا نصوروا، والناس اللي تيقولوا لنا صوروا راه دوك الدواور راه عباد الله المنكوبين اللي تمشيو عندهم وتنحطهم تياخذوا، تا تنتشاوروا معاهم، وتا دوك الناس تا تناخذوا من عندهم ال feu vert، تا تناخذوا من عندهم autorisation، خلاها مولاها بالفرونسي، عاد تنصوروا. راه ما تنجيوش نصوروا، راه الناس يقولوا لنا بينوا لنا صوتنا، وراه الناس يقولوا لنا بينونا وتناخذوا. واش حنا ياك اختي نديو داكشي وما نصوروش الناس تاخذوه باش غدا ولا غدا تنوضوا ديروا عندنا فيديوهات وتقولوا هذاك الشيء علاش ما صورتوش عطيتوه للناس؟ اللي فراس الزمال راه فراش الجماله. نصور الناس اليوم وغدا، وانا الاول اللي حفزت، انا l'influenceur، انا ويسرا وسميتها سكينة غلامور، اللي حفزت المؤثرين وحفزت ال youtubeurs وحفزت المغاربة ومشاو، والناس دخلوا عندي وقالوا لنا انت اللي حفزتينا، وكاينين الميساجات وكاينين بروفات. وديوها في سوق راسكم تدخلوا للجنه. وبغينا نصوروا، واش نتوما مالكم؟ قالت لها الناس الراس راسي والناس مالها مريضه به. وديوها في سوق.